وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. قسم عظيم ومش موجه لكل الناس، موجه لفئة خاصة. لو تعلمون، طب شو يعني لو تعلمون؟ يعني في سر، في معلومة انت لما تعرفها راح تشوف العالم بطريقة مختلفة كليا. كأنه القرآن بيحكي لك انه في طبقات من المعرفة، انت بتشوف اشي والحقيقة اشي مختلف كليا. ولحد هلأ صرنا حاكين كلمة بتشوف مرتين. طب شو يعني بتشوف؟ او شو هو مبدأ الرؤية اصلا؟ الرؤية ببساطة هو الضوء الذي يصل إلى العين. يعني أنت لما بدك تشوف أي جسم لازم الضوء الصادر منه أو المنعكس عنه يوصل لعينك، وهذه العملية بتاخذ وقت، وهذا الوقت مرتبط ببعد الجسم عن عينك وبسرعة الضوء اللي هي 300 ألف كيلومتر بالثانية. طبعا عشان الدقة والأمانة العلمية سرعة الضوء هي 299 ألف و792 كيلو و458 متر بالثانية، ولكن احنا على وجه التقريب بنقدر نقول انه سرعته 300 ألف كيلومتر بالثانية. يعني لما بدك تشوف جسم بعيد عنك 300 ألف كيلومتر، الضوء راح يحتاج ثانية كاملة عشان يوصلك منه. يعني انت بتكون شايفه على الحالة التي كان عليها قبل ثانية، فانت شايف ماضي على طول الخط. خلينا نعمل مثال عشان يكون الموضوع أسهل. تخيل أنه في عندك ساعات رقمية تنتين، والساعات الرقمية بتعرض نفس الوقت بدقة. خلينا واحدة في إيدك والتانية وديناها على القمر، وأنت كان عندك القدرة أنك تشوف التنتين بنفس الوقت. رح تشوف المشهد التالي. بتلاحظ انه الساعة الموجودة على القمر متأخرة بقيمة ثانية وثلث تقريبا عن الساعة اللي بين ايديك، مع انهم التنتين بياخذوا نفس الوقت بدقة. اللي صار ببساطة انه الضوء اللي خرج من الساعة البعيدة استهلك وقت قدره ثانية وثلث عشان يوصلك. ليش ثانية وثلث؟ لانه القمر بعيد عنا 384 ألف كيلومتر. لحد هلا الامور مقبولة. خلينا نشوف اشي ابعد زي الشمس مثلا. الشمس بعيدة عنا 150 مليون كيلومتر، وهذه المسافة احنا بنسميها وحدة فلكية واحدة. والضوء بحاجة 8 دقائق و17 ثانية عشان يقطع هذه المسافة كاملة. فاحنا لو اخذنا نفس الساعة الموجودة على القمر ووضعناها عند الشمس راح تشوف المشهد التالي. بتلاحظ انه في تأخر اكثر من 8 دقائق بين الساعتين مع انهم بيعرضوا نفس الوقت. السبب ببساطة هو المسافة الهائلة، وانه الضوء بحاجة اكثر من 8 دقائق عشان يوصلك من الساعة البعيدة. يعني تخيل لو في عندنا زر كهرباء كبير بنقدر نطفي فيه الشمس، انت بعد ما تضغط على الزر رح نضل ننعم بأشعة الشمس مدة 8 دقائق كاملات. لحد هلا الامور مقبولة، ولكن لو رحنا لعالم النجوم رح تصير الفروقات هائلة. في 3 نجوم مشهورة في السماء احنا بنشوفها بكل ليلة ونقدر نميزها بسهولة، واسمها حزام الجبار. النجم الأوسط اسمه نجم النظام. هذا النجم بعيد عنا 2000 سنة ضوئية. يعني انت حرفيا لما تكون تطلع عليه بعينك المجردة انت بتكون شايف الضوء اللي صدر منه قبل 2000 سنة. يعني انت شايف الماضي السحيق لهذا النجم. والنجم اللي على اليمين اسمه نجم المنطقة، هذا بعيد عنا 1200 سنة ضوئية. يعني نفس الاشي لما تطلع عليه بتكون شايف الأحداث اللي صارت قبل 1200 سنة. ولكن المشكلة لما تطلع على الاثنين مع بعض انت بتفكر انك انت شايفهم في نفس الزمان، لا، انت شايف ازمنه سحيقه، وهذه الازمنه مختلفه. شيء صار قبل 1200 سنه وشيء ثاني صار قبل 2000 سنه، ولكن عقلك بيوهمك انك انت شايفهم في اللحظه الحاليه، زي ما هو اصلا بيوهمك انه هدول النجمين جنب بعض. انت صح شايفهم انهم قريبين من بعض، ولكن هذه المعلومه ما لها علاقه في حلقتنا، بس انا مش قادر اسكت عنها. المسافه بين النجمين 800 سنه، يعني 50 مليون وحده فلكيه. يعني المسافة بين المنطقة والنظام قد المسافة بين الأرض والشمس 50 مليون ضعف. عشان الصورة تصير أوضح خلينا ناخدها بالعكس. تخيل إنك أنت اليوم أنت وصديقك قدرنا نبعتكم رحلة مميزة، وخليناك أنت تروح على نجم المنطقة، وخلينا صديقك يروح على نجم النظام، وأعطينا كل واحد فيكم تلسكوب كبير يراقب فيه الأرض. فأنت على نجم المنطقة تطلع على الأرض وبتركز علي وانا قبالك وبحكي لك في ايدي مرحبا. المرحبا تبعتي راح تشوفها بعد 1200 سنه، لانه الضوء اللي انعكس عني بده 1200 سنه عشان يوصلك. طب انت فعليا لما تطلع على الارض وانا قبالك ومش شايفني شو بدك تكون شايف؟ راح تكون شايف هارون الرشيد مباشره، راح تكون شايفه مباشر مش تسجيل، لانه الضوء اللي انعكس عن هارون الرشيد قبل 1200 سنه بكون بس اليوم وصل نجم المنطقه. طيب صديقك الموجود على نجم النظام لما يطلع على الأرض مش راح يشوفني ولا يشوف هارون الرشيد، وإنما راح يشوف الإمبراطور أغسطس. إجا صديقك الثالث وقرر إنه ينضم للرحلة، فبعثناه على نجم بعيد 65 مليون سنة ضوئية.
لما يطلع على الأرض راح يشوف تيرانوسورس ريكس قاعد بيجري. وصديقك الرابع وديناه على نجم بعيد عنا 6 مليار سنة ضوئية. لما يطلع على الأرض مش راح يشوفها أصلا، لأنه الأرض ما تكونت، بده يستنى 500 مليون سنة عشان يشوف الأرض لما تولد. فأنت يا صديقي لما تطلع على السماء بتكون شايف أعظم لوحة تاريخية ممكن إنك تشوفها. أنت شايف أحداث صارت بأزمنة متعددة ومختلفة جدا. يعني لما تطلع على القمر بتكون شايف أحداث حصلت قبل ثانية، ولما تشوف نجم الشعرى اليمنية بتكون شايف إشي صار قبل 8 سنين، ولما تشوف حزام الجبار بتكون شايف أشياء صارت قبل 1200 سنة وقبل 2000 سنة، ولما تشوف مجرة أندروميدا بتكون شايف أشياء حدثت قبل 2 مليون سنة. فهذه لوحة تاريخية عظيمة ممكن أنت عقلك ينفجر قبل ما تقدر تستوعبها بالشكل الصحيح. نرجع للقسم العظيم، فلا أقسم بمواقع النجوم. كلمة مواقع النجوم نقدر نستخرج منها 3 حالات مختلفة. الحالة الأولى إنك أنت تشوف نجم ولكنه مش موجود. نرجع لنجم النظام، أنت لما تشوفه بعينك المجردة ما في إشي بيضمن لك إنه يكون موجود، لأنه بكل بساطة ممكن يكون مات قبل 500 سنة. إذا مات قبل 500 سنة إحنا راح نضل شايفينه كمان 1500 سنة، فإحنا فعليا شايفين موقعه مش شايفينه هو. الحالة الثانية إنه يكون في نجم موجود أصلا ولكن أنت مش شايفه. تخيل إنه جنب حزام الجبار يكون في نجم رابع سطوعه أكثر من الثلاثة مجتمعين. أنت بكل بساطة مش راح تشوفه إذا كان بعيد عنها 3000 سنة ضوئية وإذا كان مولود قبل 2000 سنة، لأنه بكل بساطة الضوء اللي خرج منه من أول يوم بحاجة 3000 سنة عشان يوصلك، إذا بدك تستنى كمان 1000 سنة. فهي الحالة الثانية لكلمة مواقع النجوم. أما الحالة الثالثة لكلمة مواقع النجوم فهي مستحيل تشوف موقع النجم الأصلي. يعني الشمس نفسها اللي هي قريبة جدا علينا، أنت لما تشوفها بتشوف موقعها اللي كانت عليه قبل 8 دقائق، أما موقعها الحالي فهو مختلف كليا، لأنه هي بتكون تحركت مسافة كبيرة خلال 8 دقائق. فأنت دائما بتكون شايف الشمس بموقعها اللي كانت عليه سابقا، أما موقعها الحقيقي فمستحيل. هذا بالنسبة للشمس، فما بالك النجوم البعيدة جدا. وهيك بنكون خلصنا النص السهل من الفكرة. النص الصعب مرتبط بالمسافات القريبة. احنا اتفقنا انه الجسم اللي بعيد عنك 300 ألف كيلومتر بتشوفه بالماضي بقيمة 1 ثانية. لو قسمنا الطرفين على 1000، يعني الجسم اللي بعيد عنك 300 كيلو انت بتكون شايفه بالماضي بقيمة 1 ملي ثانية. يعني الجسم اللي بعيد عنك 300 متر، و300 متر مش كتار، بتكون شايفه قبل 1 مايكرو ثانية. طيب الجسم اللي بعيد عنك 30 سنتي زي شاشة تلفونك مثلا برضه شايفها بالماضي بقيمة 1 نانو ثانية. طيب لو قربت شيء كتير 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 لعينك وخليته بعيد ملي عن عينك برضه بتكون شايفه بالماضي، وقيمة هذا الماضي هو 3.3 بيكو ثانية. فأنت يا صديقي لما تشوف أي مشهد أمامك، أي إشي أنت بتشوفه في حياتك أنت دائما شايفه بالماضي، ولا يمكن تشوف الحاضر بأي شكل من الأشكال. ومش بس هيك، أنت مش شايف ماضي واحد، في كل مشهد أمامك في ملايين وربما مليارات الأزمنة المختلفة، لأن كل جسم بعيد عن جسم آخر. لو بملي واحد بتكون شايف التنين في أزمنة مختلفة. وبالنسبة لقناتنا، لو أنت تبعد أسبوعين ضوئيات وتطلع على قناتنا راح تشوف إنه فيها 1001 مشترك، ولكن لما تقرب راح تكتشف إنه فيها 1028 مشترك، يعني في 27 نجمة جداد انضمت لمجرتنا. فإذا أنت مش مشترك اضغط اشتراك الآن وخلي ضوءك يوصلنا. بشوفكم بالفيديو الجاي، إلى اللقاء.